السلام عليكم. معكم يعقوب الشراح صاحب قناة بورد جيمز دوجو، واليوم مع فيديو تعليمي جديد. ولكن في هذا الفيديو راح يكون اسلوب الشرح عن طريق عرض لاسلوب اللعبة، ابتداء مع السيت اب وتوزيع الادوار، وبعدها دور واحد ممكن ناخذ دور واحد في اللعبة او اكثر اذا سمح الوقت. اللعبة هذه من الالعاب اللي كانت من اولوياتي اني اخذها في معرض اسن السابق هذا في المانيا في الفتره من 25 الى 28 من اكتوبر السابق. وسبب اهتمامي فيها هو ان هذا المصمم الديزاينر لهذه اللعبه واحد من افضل المصممين، واللي العاب حصلت على العديد من الجوائز والمدح من قبل الريفيورز. من اشهر العابه اللي هي كانت بروم سيرفيس، ايل اوف سكاي، مومباسا، وجريت ويسترن تريل اللي هي تعتبر من الافضل الالعاب عندي. في هذه اللعبة كل لاعب يقوم مع مجموعة من المختصين السبيشالست ومجموعة من المتطوعين الفولنتيرز لمواجهة أحداث ترتبت بسبب انقطاع غير معلوم للكهرباء عن جميع أنواع هونغ كونغ. هنا عندنا خريطة هونغ كونغ، عندنا كل واحد راح يبدأ اللعبة بمجموعة من الفولنتيرز. عندنا هذا مثلا فولنتير، في عندنا 3 أنواع فولنتيرز بألوان مختلفة تبين تحددهم الألوان، أزرق وأحمر وأصفر. وبعدين عندنا اللي هم السبيشالست نفس الدكتور، هذا واحد من الفولنتير اللي هم السبيشالست اللي عندي. زين، الهدف عند كل لاعب انه يقوم بافضل اداء مع مجموعته في مواجهه الاحداث اللي ترتبت عليها انقطاع الكهرباء هذه، وهذه اداءه خلال اللعبه، وراح يترتب عليه مجموعه نقاط يحصل عليها تحدد الفائز في نهايه اللعبه. والحين نبدأ مع عملية السيت اب بوضع البورد الرئيسي في منتصف منطقة اللعب مقارب للجميع، وبعدين راح ناخذ السكاوت توكنز ونقسمهم إلى مجاميع. كل مجموعة فيها 3 توكنز، 3 توكنز من هذيلي بشكل عشوائي نوزعهم ونحطهم على واحدة من المناطق اللي موجودة عندي في 16 منطقة أو ديستريكت. نحط في كل منطقة مجموعة من هذه التوكنز. بعدين نجهز منطقة الاوبجكتيفز هذه. الاوبجكتيفز هذه فيها اكسترا اوبجكتيفز، فيها متطوعين اضافيين ممكن احصل عليهم اثناء اللعبة. حاليا انا قاعد العب على شخصين، فاللي راح اسويه بشكل عشوائي راح اخذ 36 كرت من هذه المجموعة، اطلعهم برا اللعبة واوزع الباقين مثل ما احنا شايفين عندي هني في الصورة. إذا قاعد ألعب ويا 3 لاعبين راح أشيل 21 كرت قبل ما أوزع ال9 كروت اللي موجودة عندي، وإذا قاعد ألعب مع 4 لاعبين راح أشيل 15 كرت وبعدين أوزع ال9 كروت بهذا الشكل. كل سطرة موجود عليها 3 كروت. والحين مع السيت اب الخاص باللاعبين. أول شيء راح نعطي كل لاعب بورد له ويقوم باختيار اللون اللي يناسبه. في كل لون راح نحصل 25 كيوب بهذا الشكل و5 بيوت، وعندنا 1 ماركر حق عداد الفي اي بي. البيوت راح يتم وضعها على التشيك ماركس اللي موجوده هنا، في كولوم تشيك ماركس راح نحط عليها الكيوبز هذه، والكيوب هذه راح نشوف طريقه استخدامها لاحقا. راح يبدا هم من كل لاعب ب $4 اللي هي هونغ كونغ دولارز، وراح ياخذ عدد من الكروت المبدئيه الخاصه بكل لاعب. كل اللاعبين تقريبا يبدون بنفس عدد الكروت. راح نوزع منهم 2 بهذا الشكل احمر وازرق، نحطهم في واحد من الكولومز الخاص فيه. كل واحد عنده 3 كولومز، وواحد اصفر من المتطوعين الصفر نحطه في هذا المكان. عندنا في منطقة المستشفى دائما خلف الحاجز الأبيض، هذه هي منطقة المستشفى. راح نحط المتطوع الفالنتير اللي عليه 2 بلو كيوبز، وراح نحط الليدر، انهم اثنيناتهم يبدأون بالمستشفى. كذلك بشكل عشوائي راح نعطي كل لاعب واحد من الاوبجكتيفز المبدئية يسمونها الامرجنسي بلاند. هذه تعطي كل لاعب هدف يبتدي فيه اللعبة. الحين نبي ناخذ من كل لاعب واحدة من الكيوبز ونحطها على منطقة الباتري هذه اللي بالنص. يعتبر هذا وايلد كيوب، راح نشرح الهدف منه بعدين. وعندنا
الثلاثه ريسورس دايس نخليهم قريبه من البورد، راح نعلمكم طريقه استخدامها. اخر شيء راح ناخذ نحط التوكن هذا اللي مكتوب عليه من 0 إلى 6 في المكان المخصص له على البورد لكل لاعب، كل واحد راح يكون عنده واحد من هذيل البورد. بعد هذا كل لاعب راح ياخذ واحده من الكيوبز اللي موجوده عنده باللون الخاصه فيه، ويختار له مكان على الخريطه يبدا منه. على اي اساس يختار؟ في بدايه اللعب احنا وزعنا او في بدايه السيت اب احنا وزعنا الاوبجيكتيف هذا اللي هو الامرجنسي بلان. راح نشوف على كل امرجنسي بلان خاصه بلاعب في واحده من الاهداف مكتوب مثلا دي الى دي. بالنسبه للاعب هذا في عندنا من سي الى سي. ممكن هذه واحده من الاهداف اللي يحتاج يحققها، فممكن شو يسوي هذا اللاعب على اساس يسهل على نفسه عمليه تحقيق هذا الهدف؟ يشوف له المنطقتين اللي عليهم دي، فعندنا هذه واحده وهذه الثانيه، يختار واحده منهم يحط عليها الكيوب. انا راح اختار المنطقه اللي بالنص، والسبب هذا راح يكون واضح بعدين باللعب، انه احتاج اكون قريب من اللاعبين الثانيين اثناء عمليه السكورينج على اساس اني اشاركهم في عمليه السكورينج. بعدين نعطي كل لاعب واحده من هذه الريفرنس، هذه تراوي كل واحده من الدايس والاشكال اللي ممكن تطلع عليها لما ترولها. والحين بشكل عشوائي نختار اللاعب الاول ونعطيه الماركر هذا يحطه على الرقم 1 في البورد عنده، وبهذا يكون خلصنا من عمليه السيت اب. اللعبه راح تلعب على مجموعه من الراوند يحددها المنطقه هذه. مثل ما قلنا راح نبدا نسحب منها في نهايه كل راوند، وراح يقل العدد مجرد ما ينتهي الدك هذا وما نقدر نعبي المنطقه، راح نلعب راوند اضافي وخلاص تنتهي اللعبه. كل راوند عندنا مقسم الى فيزز او مراحل. زين، المرحله الاولى عندنا يقوم، طبعا احنا اعطينا البلاير توكن مثلا حق اللاعب الاخضر هني، فاللاعب الاخضر مثلا مكتوب عندي رول ريسورسز داي اند بلانك كاردز. فاول شيء راح نسويه يقوم اللاعب الاول بانه يسوي رول لهذه ويوزعهم على حسب الاشكال اللي موجوده عندي. فهذا على الووتر باتل، هذا على البوك، وهذا على اللي هو الجازولين. فهذا على الكتب جازولين، وهذا لو في بعض العلامات مشتركه بين هذه الدايس، لو صدف ان نفس العلامه طلعت على اثنين من الدايس لازم اخذهم اثنيناتهم اي ريرول ذم اجين. زين، طلعت نفس العلامات اي ريرول ذم اجين. تغيرت عندي، طلعت لي علامه الميديك وعلامه الكتاب، وزعتهم. شلون تتم عمليه البلاننج؟ على كل بلاير بورد راح نشوف في عندي 4 كولومز. هذا الكولوم الاخير مسكر حاليا ما اقدر استخدمه، ولكن عندي في بدايه اللعب عندي 3 كولوم ممكن استخدمهم. راح اختار واحد من الفولنتيرز او السبيشالست اللي بيدي، الكروت اللي بيدي، واحطه على احط 3 منهم على واحده من الكولومز اللي عندي. طبعا راح اشرح لكم على اي اساس انا قمت باختيار هذه الكروت اللي حطيتها في اللعب، منطقه اللعب. الهدف من عمليه البلاننج اني اجمع ريسورسز تساعدني في تحقيق الاهداف اللي عندي. مثلا هذا اللاعب الاخضر بدا بواحد من الاهداف اللي هو هذا. الهدف دائما يكون في اسفل الكرت، هذا متطوع اقدر احصل عليه بمجرد اني احقق الهدف ماله. فمثلا شنو احتاج هني في مرحله تحقيق الاهداف؟ لازم يكون عندي واحد ووتر باتل وواحد ميدك. راح يخليني اخذ الكرت هذا احطه بيدي، وبعدين احط واحد من الكيوب مالتي على واحده من المناطق الحمراء. هني عندنا المناطق هذه الحمراء اللي موجوده على البورد، فهذا واحد من الاهداف. زين، هذا خلينا نشوف الثاني. هذا نفس الشيء، هذا لتحقيق اهدافه احتاج 1 بوك و1 فود، ونفس الشيء راح يحط هذا الكرت بيدي عشان استفيد منه لاحقا، واحط هم كيوب على منطقه حمراء. بالنسبه للاعب البرتقالي او خلنا على الامرجنسي بلان، خلينا نشرح الامرجنسي بلان. عندنا في كل امرجنسي بلان في 3 اهداف ممكن احققها.
خلينا نبدا من هذا، من اللي تحت بما ان شرحناه. فمنطقه دي اني اوصل الكيوب على البورد، الكيوب الخاصه فيني على البورد الرئيسي من دي الى دي. فعندي قلنا هذه دي وهذه دي، اذا قدرت اوصل مجموعه من الكيوب الى هذه المنطقتين يكون حققت هذا الهدف. راح اخذ واحده من الكيوب بما اني وصلت، راح اخذ واحطه اسكر عليه اني حققت هذا الهدف. الهدف اللي وراه هذا احتاج انه يكون عندي في واحد من الكولومز عندي كروت بالالوان التاليه، مثلا بنفسجي ازرق واصفر. اذا قدرت اني ارتب في واحده من الادوار الكروت بهذا الشكل راح اكون حققت هذا الهدف، وراح احط كيوب ثاني على هذا المكان. بالنسبه للهدف هذا الاخير اللي هو السكاوت توكنز، اني احصل على 2 سكاوت توكن بهذا الشكل تعطيني هذه الريوردز. راح نشرح بعدين طريقه عمل السكاوت توكن. انزين، راح العب عن اللاعب الاخضر. انزين، واراويكم شلون اني انا قاعد احاول اسعى اني احقق قد ما اقدر من الاهداف اللي موجوده عندي في البورد. فانا سويت البلاننج وخلصت. هذه خلصنا الحين من المرحله الاولى. نروح على المرحله الثانيه اللي هي ديبلوي فولنتيرز اند سبيشالست، اللي هم الكروت بشكل عام، اللي هي الكروت اللي عندك هنا. فراح نكشفهم. اوكي، الحين عندي راح اخذ المترتب على المكتوب على كل كرت في اعلاه. هذا كرت الليدر، ما يعطيني ريسورس، ولكن يقول لي اذا عندي واحد كيوب في الميديك راح اقدر اصرفه علشان ارجع كرت من الكروت اللي عندي بالمستشفى الى ايدي، واخذ عدد النقاط مساوي للنقاط اللي على الكرت اللي رجعته. فمثلا اذا هذا الليدر موجود في المستشفى، اذا قدرت ارده لي بايدي راح ارد واخذ عليه 3 نقاط على البلاير بورد. الكرتين الثانيين اللي حطيتهم، هذا بالكلم الثاني وهذا بالاول، هذا راح يعطيني كيوب على الدايس الاصفر، وهذا يعطيني كيوب على الدايس الازرق. فصار عندي ريسورسين، اللي هو واحد البوك وواحد اللي هو الميديك. وليش انا خذيتهم هذيلي؟ لان انا لو شفت في الاوبجكتيفز في هذه الكرتين احتاج واحد كتاب واحتاج واحد ميديك. في المرحلة الثانية هذه اللي هي الديبلوي فولنتير سبيشالست، بعد ما اكشف الكروت اللي عندي نقول ان انا ما لي حاجة فيه اللي هو هذا الميديك، وان انا كنت احتاج الفود بدال الميديك. اقدر اصرف واحدة من الترانسبورتيشن توكنز هذه اللي عندي، اصرفها الى اللعبة، واعتبر ان الدايس الازرق موجود على الفود، احركه خطوه واحده باي اتجاه، سواء في هذا الاتجاه او في هذا الاتجاه. فمجرد ما حركته هني صار اني حطيت انه صار عندي ريسورس فود في هذه الدوره. حاليا انا ما احتاج الفود، انا احتاج الميديك لتحقيق واحده من الاهداف. فعندي واحده ميديك وعندي واحده كتاب ريسورسز، وعندي الوايلد هذا اللي بديت فيه بداية اللعب. هذا يعتبر كريسورس يغطي عن اي واحدة من الريسورسز الثانية اذا احتجت. فحاليا انا عندي 3 ريسورسز ممكن استفيد منهم. لحين ما خلصنا من المرحلة هذه. في بعض الكروت السبيشالست عليهم امور اضافية. فمثل ما قلنا من ساعة اني ممكن اصرف واحد ميديك علشان احصل على واحد من الكروت اللي عندي بالمستشفى واخذ عدد النقاط. فراح استخدم هذه الابيلتي باني استخدم الميديك اللي حصلت عليه، الريسورس الميديك اللي حصلت عليه اشيله من اللعبة، واختار لي واحد من اللي موجودين عندي في المستشفى. فراح اختار اللي هو الليدر. راح اختار الليدر، راح يعطيني 3 نقاط، اتحرك 3 نقاط واضيفها للكروت اللي موجودة بيدي. الحين خلصنا من مرحلة الديبلوي فولنتير سبيشالست اللي هي الثانية. نروح للمرحلة الثالثة اللي هي الاوبجكتيفز. نبدأ نحقق الاوبجكتيفز. عندي 3 اوبجكتيفز انا في البورد، ما سعيت اني احقق هذا، فخلينا نشوف شنو قدرنا نحقق من هذه الاوبجكتيفز. الميديك استخدمته
علشان ارجع الليدر، فما راح اقدر استخدمه هني، ما عندي انا اي ميديك هناك ريسورس، فراح اخلي الاوبجكتيف هذا لدوره جايه. بالنسبه لهذا هذا الاوبجكتيف خلينا نشوفه، يحتاج مني واحد كتاب وواحد فود. عندي واحد كتاب ولكن ما عندي فود. ممكن استخدم الوايلد اللي موجود عند في البورد عند واحد فود، والكتاب اخذ الريسورس اللي موجود عليه، اصرفهم بهذا الشكل، يكون حققت الهدف حق هذا يقول لي اضيف الكرت هذا الى ايدي، فراح اضيفه الى الكروت اللي موجوده معاي، وبعدين احط واحد من الكيوبز اللي عندي على واحده من الدوائر الحمراء اللي موجوده على البورد. راح اخذ واحد من الكيوب واحطه على واحد من النقاط الحمراء الموجوده. عمليه وضع الكيوب لازم تكون بشكل معين، ما اقدر احطها اي مكان ابي على اي نقطه حمراء، لازم يكون adjacent، يكون يعني بمنطقه مجاوره لكيوب موجود عندي على البورد. حاليا ما اقدر احط الا على هذا. زين، انا من ساعه قلت لكم ان الترانسبورتيشن توكن في لها استخدام ثاني، هني ممكن نستخدمه في الاستخدام الثاني. انا ما احتاج اني احطه في هذا، احتاج اني انزله في هذه المنطقه، ان هذا الاهداف مالتي تتحقق بشكل افضل لو حطيت الكيوب مالي في هذه المنطقه. اقدر استخدم واحد ترانسبورتيشن توكن، زين، بدال ما احطه بمنطقه مجاوره احركه الى منطقه ثانيه تبعد عنها مساحه واحده على عدد اللي هم الترانسبورتيشن كيوبز اللي حققتهم. ممكن اذا ابي استخدم 4 ترانسبورتيشن كيوبز علشان انقل الكيوب، بدال ما احطه على منطقه مجاوره اقول 1 2 3 4، استخدم 4 واحطه في هذا المكان. حاليا ما ابي استخدم الكيوبز وفي عندي منطقه مجاوره اقدر استفيد منها، احط الكيوب عليها. خلصنا الحين من مرحله تحقيق الاهداف، نروح على المرحله الرابعه اللي هي السكاوت. في هذه المرحله كل لاعب يقدر يسوي السكاوت لمنطقه مجاوره لاحد الكيوب الخاصه فيه الموجوده على البورد. مثلا البرتقالي يقدر يسوي سكاوت لهذه المنطقه او هذه المنطقه، الاخضر يقدر يسوي سكاوت لهذه المنطقه او هذه او هذه. شلون تتم عمليه السكاوت؟ يقوم باختيار واحده من المناطق المجاوره لاحد الكيوب اللي عنده، نقول لنا ناخذ هذه، ويختار واحده من السكاوت توكنز اللي موجودين يحطها عنده في البورد، ويرجع الباقين مكشوفين لنفس المنطقه اللي اخذهم منه. بعدين لازم يحقق واحده من الاهداف اللي موجوده عنده على هذا التوكن. مبدئيا في بدايه اللعب صعب ان نحقق الهدف اللي تحت لان متطلباته عاليه، فنشوف شلون نقدر نحقق المتطلب اللي فوق. هذا يحتاج مني اني اكشف 5 سيرش توكن موجودين على مجموعه من الكروت اللي عندي. نلقي نظره على الكروت اللي عندنا. السيرش توكن موجودين في هذا المكان، راح نشوف معظمهم عليهم يكون 1 سيرش توكن. الليدر يبدا ب2 سيرش توكن. الدكتور الوحيد اللي ما عليه سيرش توكن، ما اقدر استخدمه في عمليه السكاوت. الباقين كلهم ممكن استخدمهم، فانا احتاج لتحقيق هذا السكاوت احتاج 5 سيرش توكن. فراح اقول اذا بستخدم الليدر 1 2 3 4 5، اقدر ارسل ال4 كروت هذه لعمليه السكاوت. او اذا ما ابي اضحي لان احتمال ان الليدر يضيع وياي في هذه العمليه، يرجع يتعب ويروح للمستشفى، ممكن استخدم ال5 كروت هذه واحاول اني اسوي عمليه الاستكشاف. شو اللي راح يصير؟ انا الحين كشفتهم وحققت الهدف. بعدها بشكل عشوائي انا او اي لاعب اللي جنبي اختار واحد من هذيل الكروت انه يطلع برا اللعب، مو برا اللعب، يروح للمستشفى. بهذا الشكل يكون انا حققت شو اسمه اللي هو السكاوت توكن. هذا طلعت انا 5 سيرش توكن، هذا راح يعطيني نقطة فوز.
اخليه مكشوف عندي في المنطقة واخذ عليها نقطة فوز. والحين خلينا نشرح فائدة السكاوت توكن. في عدة فوائد له. الفائدة الأولى اني مجرد ما احقق واحدة من الاهداف اللي عليه راح اخذ الفائدة اللي جنبه، هذا راح يعطيني 4 نقاط. اذا قدرت اطلع 10 سيرش توكن راح اخذ 4 نقاط، ولكن حاليا انا بس كان عندي 5 فطلعت اخذت نقطة عليها. الفائدة الثانية بعدين اذا خلينا نكشف هذه المنطقة. حلو. اذا قدرت اكشف سكاوت توكن ثاني عليه نفس الفائدة اللي انا ماخذها من قبل، مثلا هذا يعطيني نقاط هذا يعطيني نقاط، كشفته وحققته عندي، راح اقلب واحد منهم، طبعا موجود عندي، راح اقلب واحد منهم فيس داون. هذا شيء يعطيني في كل مرة اسوي سكاوت راح نشوف هني موجودة عليه علامة سيرش، هذا راح يعطيني 1 سيرش توكن في كل مرة يفيدني في عملية السكاوت. الفائدة الأخيرة اللي واحد ممكن يحصل عليها في نهاية اللعب، راح أشوف أنا كم توكن عندي، لكل توكن بعلامة مختلفة راح أحسب. مثلا عندي الحين 3 توكنز هني، 2 منهم متشابهين، هذا راح أشيله برا، هني مختلفين، لكل علامة مختلفة راح أعد كم توكن عندي وآخذ عدد نقاط مساوي لعدد التوكنز المختلفين. فعندي هني توكنز مختلفين 2، فمن 1 ل 2 راح يعطيني نقطتين. طبعا في نهاية اللعب ممكن يكون عندك 5 6 إلى 7، إذا قدرت تحصل على 7 مختلفين راح تاخذ 14 نقطة إضافية. الحين خلصنا من مرحلة اللي هي السكاوت، نروح للمرحلة اللي بعدها اللي هي نيو اوبجكتيفز. في مرحلة النيو اوبجكتيفز راح اقدر اشتري او احصل على واحدة من الكروت اللي موجودة عندي في هذه المنطقة. على البلاير بورد انا محدود بعدد 3 اماكن ممكن احط عليها الاوبجكتيفز. مثلا حاليا انا عندي اوبجكتيف موجود هني، فعندي منطقتين فاضيين، ممكن اذا عندي الفلوس الكافية اني اخذ 2 اوبجكتيفز واحطهم عندي في هذا المكان، اشتغل عليهم يعطوني فائدة اضافية. شلون احصل على الاوبجكتيفز؟ ابتداء من اللاعب الاول يختار له واحدة من الاسطر اللي موجودة، يشوف عليها واحد من الكروت يفيده يشتري. فمثلا خلينا نقول اني بشتري الكرت هذا ابو ازرق، الازرق الفالنتير الازرق ابو 2 كيوب. علشان اشتري اي كرت اشوف عدد الكروت اللي موجودة في كل رو، اذا كان العدد 3 سعر الكرت راح يكون 4. خلينا نقول ان احنا في مرحلة ثانية وبس في كرتين، اذا باخذ واحد من هذه الكرتين راح يكون سعر الكرت 3. لو قلنا ان ما في الا كرت واحد سعر الكرت راح يكون 2. مجرد ما يفضى واحد من الروز على طول، انا كان هذا مثلا اخر كرت وخذيته ب$2، اشيل واعبي 3 كروت ثانيين مكانه. حاليا نقول ان انا خذيت هذا الكرت بحطه عندي بالاوبجكتيف، ادفع $4، راح يروح الدور عند البرتقالي هني، اللاعب البرتقالي، ونفس الشيء ممكن ياخذ واحد من الكروت اللي هني موجوده، راح يكلفه الكرت 3، او ياخذ كرت من السطرتين اللي فوق بس راح يدفع على الكرت اللي ياخذه 4. اذا عنده ممكن ياخذ، اذا ما عنده يقدر يسوي باس. اذا سوى باس راح يرجع الدور للاعب اللي وراه. نفس الشيء اذا عنده فلوس ممكن يكمل انه يشتري، طبعا لازم يحط بباله انه يكون في مكان يقدر يحط فيه الاوبجكتيفز ماله. الاوبجكتيف اللي تاخذها نحطها اول ما تنزل عندنا باللعب، راح تنزل على البورد، ما اقدر احطها بايدي. بعد ما احقق الاوبجكتيف، بعد ما احققها لاحقا في المرحله الثالثه راح تنزل بايدي، ولكن حاليا اذا باخذها من هذه المنطقه راح تنزل على البلاير بورد. وراح نظل نكمل لحد ما كل اللاعبين يطوفون دورهم. بعد ما نخلص من مرحلة النيو اوبجكتيفز اللي هي الخامسة نروح للمرحلة السادسة اللي هي الكلين اب.
وفي الكلين اب راح نشوف اذا في احد من اللاعبين ما زال عنده كيوبس مثلا على الفود او على الووتر، راح يرجعون له وراح ياخذ مكانهم مبلغ من المال. مثلا لكل كيوب رجع اللاعب راح ياخذ عليه $2 ياخذهم عنده، ولكل 1 كيوب ووتر راح يرجع للاعب وياخذ عليه $1. عندي شغلة ثانية، اذا في 2 كيوب راح اقدر ارجعهم للاعب وياخذ عليهم اللي هي واحدة من الجي بي اس توكنز. هذا انا ما شرحت شنو هي الجي بي اس توكن، ولكن هذه الجي بي اس توكن اذا هي موجودة عندك خلال اللعب وانت سويت سكاوت، انا قلت لك مثلا علشان تحقق واحدة من السكاوت توكنز لازم تكون مثلا عندك تطلع 5 علامات، مثلا اذا بحقق الهدف الصغير اللي هو الرصاصي الفاتح احتاج 5 توكنز. اذا عندي واحد من هذه الجي بي اس توكنز ممكن استخدمها ديسكاردت، انزين، يكون طلعت 3 من ال5 اللي انا احتاجهم، باقي اني اطلع علامتين سيرش من الكروت اللي موجودة عندي بيدي. بعد ما نرجع الكيوبز اللي على الفود والماي يصير في فرصة عند اللاعبين انهم يقطون اي واحد من الاوبجكتيفز اللي موجودة عنده وما يقدر يحققها. مثلا انا خذيت هذا الاوبجكتيف وتورطت فيه، ما راح صعب اني احققه، يحتاج 3 فود و3 مدك عادة من الشغلات الصعبة اللي تطلع. ممكن في هذه دورة اني اقطه برا اللعب، اطلع برا اللعب، فيصير عندي مجال اني احط اوبجكتيفز ثانية لاحقا في اللعب. الشغلة الثالثة اللي راح نسويها بمرحلة الكلين اب، نشيل الكروت اللي على يمين كل سطرة برا اللعبة. وفي هذه المرحلة إذا فضى واحد من الأسطر راح أقوم بتعبيته على طول ب3 كروت مكانهم، نجدد السطر فيها. والحين مع المرحلة السابعة اللي هي سكيور ديستريكت. وفي السكيور ديستريكت نشوف إذا في أحد من اللاعبين أو عدد من اللاعبين سكروا مناطق راح ياخذ عليها بهذا الشكل. نسكر مثلا هذا، نقول برتقالي مثلا سكر المنطقة هذه، هي سواه لها سكيور. راح يصير أول شيء نشيل سكاوت توكن، إذا كان باقي أي سكاوت توكن نشيلهم برا اللعبة. بعدين ياخذ واحدة من الودنج هاوسز اللي موجودين عنده على البورد ويحطها على انه هو اللي سوى سكيور لهذه المنطقة، ويشوف عدد المكعبات الكيوبس اللي قدر يحطها عشان يسوي سكيور لهذه المنطقة. فعندنا هني 4، راح نشوف البورد هناك في نهاية اللعبة يقول لك إذا 4 راح يعطيك 5 نقاط، ياخذ عليهم 5 نقاط. نقول ان الاخضر كان مشاركه في 2 من هذه المنطقه، في 2 في هذه المنطقه. اللي راح يصير الاخضر ما راح يحط الودنج هاوس، لان العدد المسموح فيه للهاوسز هذه 1 لكل لاعب، ما نقدر نقول لاعب ثاني يشاركه، ولكن ياخذ عدد نقاط على حسب عدد الكيوب اللي حطها. فهو عنده 2 كيوبس راح ياخذ عليهم 2 نقطة. بعد ما نخلص من السكيور ديستريكت مع المرحلة الأخيرة في كل راوند اللي هي الريفرش هاند، then carry out the mark action. الريفرش هاند شلون يصير الريفرش هاند؟ احنا قاعدين نحط كروت من ايدنا في كل كولوم تحت البورد عندنا في هذه المناطق. شلون اخذهم مرة ثانية بايدي؟ اذا مكتوب عندي هني من 0 إلى 4، اذا ظل بايدي من 0 إلى 4 كروت، نقول ان انا مثلا كنت مستخدم هذه الكروت من قبل، بقى بايدي 3 كروت. في هذه الدورة او المرحلة اقدر اسوي ريفرش، اشوف اكبر كولوم موجود عندي، اكبر كولوم كروت اخذه وارد الكروت هذه كلها بايدي. اذا صار في 2 كولومز متساويين بالعدد، انا اختار من اي كولوم اخذ الكروت مالتي.
اذا سويت الريفرش هاند اقدر اسوي التشيك مارك اكشن. شنو هو التشيك مارك اكشن؟ يمكن ما تكلمنا عليه وايد، ولكن نقول اللاعب الاخضر قدر يحط الهاوسز هذه مالته على اللعبه، راح نشوف هني في تشيك مارك اكشنز ممكن ياخذهم الحين لما سوى الريفرش هاند. او بعض الاوبجكتيفز اللي حققها هذه، خصوصا الاوبجكتيفز هذه البيضة، مثلا الامرجنسي بلان اذا حققها ممكن يحطها على يسار البورد عليها تشيك مارك. في هذه المرحلة اقدر احقق جميع التشيك ماركس اللي موجودين عندي، فعندي 3 ممكن احققهم الحين عندي. شلون عملية تحقيق التشيك مارك؟ راح اشوف مثلا هذا التشيك مارك يقول لي اقدر سبند، يعني ادفع 1 كتاب للحصول على 3 نقاط. اذا عندي كتاب في هذه المرحلة اقدر اخذه اطلعه برا ادفعه واخذ عليه 3 نقاط. هذه واحدة منهم. اللي على البورد عندي موجود يقول لي مثلا هذا يقول لي اذا عندي 1 تول اقدر ادفع، مثلا اذا عندي 1 تول اقدر ادفعه واخذ عليه $3. نفس الشيء مع هذه، اذا عندي ميدك اقدر اسحبها اشيلها واخذ عليها 1 وايلد توكن اللي احطه هني اللي هو الباتري هذا. نفس الشيء مع الباقي راح يكون بنفس الطريقة. وبهذا يكون حققت دورة كاملة من اللعب. بعدها راح ناخذ اللي هو الراوند ماركر هذا ونعطيه للاعب اللي بعده، ونبدأ دورة جديدة، بحيث ان اللاعب مثلا البرتقالي ياخذ الدايس رول ذم ويحطهم على حسب ما طلع عنده. ونبدأ مرة ثانية بعملية البلاننج والمراحل اللي بعدها. راح نظل نكمل اللعبة لحد ما تنتهي عندنا هذه المرحلة، بحيث انه يكون في دورة ما راح نقدر نعبي، يكون ينتهي عندنا الدك هذا ما نقدر نعبيه مرة ثانية. في نهاية هذا الدور اول شيء كل لاعب عنده مجموعة من الريسورسز هني، راح يحول كل ريسورس عنده الى 1 هونغ كونغ، ياخذ عليها هونغ كونغ دولار، ياخذ عليها اللي هو الدولار يحطه عنده. بعدين على كل $5 بيده راح ياخذ عليهم نقطة واحدة. عقب راح يسوي عملية اللي هي هذه اللي شرحناها قبل، اللي هي ياخذ نقاط على عدد اللي هي السكاوت توكنز اللي موجودين عند المختلفين، لكل على حسب عددهم يشوف الجدول هذا وياخذ عليهم عدد نقاط. اخر شيء راح يشوف يطلع الكروت اللي بايده والكروت اللي موجودة عنده على البورد، مع اللي بالمستشفى يظلون مكانهم ما ياخذهم، ويحسب عدد النقاط اللي موجودة عليهم ويجمع عدد النقاط هذه ويحسبها على البورد، وفي النهاية أكبر عدد نقاط هو الفايز في اللعبة. وبهذا يكون انتهينا من شرح اللعبة، واتمنى لكم لعبة سعيدة.